الصديق أنس العقل والصديق رئيس عجوش أسسنا مجموعة على الواتساب سميناها صباح الخير. إذا مساء الخير. في البداية أود أن أشكر جميع من ساهم في إنجاح هذا السفر. بالمطلق من أجمل ما سمعت نقلتينا للسماء. شكرا. في قعر الأرض وتستنسخ السماء، تلاقيها غيومي، تحررها من أسري ورعشاتي ودفقي. رقصة الكون لا تهادن، تؤجج الأسرار، تكشفني وتحويني. أسرع، أركض، الحق بي، أنا المجنح صوب لا نهاية. لا تكسرني، أنا المصوب إلى حيث لا تبديد. أكثر في الغياب حتى أتوالى من نفسي. وتسكن هالتي، هل أنت أنا حين أضيع لألاقيك؟ هل أنا أنت حين لا تعرفني؟ من كما أغدقتم علي اليوم وهذا المساء من أول ما وطأت قدماي أرض المغرب، شكرا. لتنفتح الأصداف، لتتدفق اللآلئ على وجنات الأعمار، لتنزلق من الأيادي بلا هوادة، فتقلب التربة ألف مرة وألف جيل، ولتنجلي الرؤيا، لتنجلي السماء، وليكتب صفر الحب. في حديقة الأسرار بحثت عن نجمة قادتني إلى أطراف الدنيا، وذبت من الشوق حتى رق طيفي، فخيل للقمر أن النسيم يزاحم النسيم على ظله. جنية البراري لبست ثوب الزهد، وافترشت السماء حليما في عينيها. كل ما في نفسها رشح من كفيها زيتا عميق الفرح، آتيا من كهوف الأعمار، من عيون الينابيع وزنابق الأحلام. جنية البراري تلتمس الغفران من الحب الصاعقة، ترقص في حرية نفسها كلما تراءت لها نفسها متجردة من خيوط الليل والنهار، فاتحة ذراعيها للقريب العاجل، للمجهول الخفي، للمتسلل في مساء النشوة. سرية في فرحها، سرية في طهرها، سرية في ذنوبها،
مستمدة عمرها من دهشة الشفق، وموتها ينتظرها في عمق نهر، في لجة واد، في غمرة سهل، في عين إله يغفو ويغفر. نورا على نور، ماء على ماء، أراك أضمك فأضمني، التقط قلبي الهارم مني والباحث عنك، ليمتزج في ندى عينيك، ليعصرني قلبك الجاري بين أضلعي، فيسيل من يدي، من أحلامي، من أنفاسي، يعبر منك إلي. يا ساكن عيني، جامع يدي، فاتن قلبي وآسرني، لتكن مشيئتك مشيئتي، ليسفو مائي في مائك، فلا أراك ولا ترعني، لا ترويني ولا أرويك، لا أنعطف منك ولا تنعطف مني، لأني أصب فيك وتزيدني عطشا، لأني أصيبك وتسبقني، أركض وتسبقني، أغوص وتسبقني، وكم أعرف وكم أني في البداية. أؤمن بأن المطر الساكن في الغيم لا ينهمر صدفة، بأن الصدفة الساكنة في الغيم تختار بيوتها، وأن بيوت الجمر لا تخشى دوالي اللهب. أؤمن بأن القبلة الجليلة تنزل كالصاعقة ممتطية للنعمة، ترسم طريقها مغمضة كمعجزة. أؤمن بانخطاف الثواني، بجنون الحب المخلص، في ليل الأقمار السوداء تجتاحني أسرار الطيور كشوق مسحور، جميع من في القبور بعث، من كل حي أستبد نسعي، من كل صوت، من كل ظل، من شوك الصحراء وصمت البيلسان تنور أغنيتي، في وحدتي تذهبني رؤيتي، يذهبني حبي. لم أكن أصدق أن النهر يحصد العالم بعذوبة الصوت، أن الموت شهي بعد الضمة، لم أكن أصدق أن اللحظة تختصر العمر، أن البرق يمسك الشعر من خاصرته فيعصره ويمليه حتى الرمق الأخير. لم أكن أصدق أن سر الحياة ينكشف مرة وحيدة ويتبل الزمن. لا يهمني أن أكون سوى عيني حين تقطفان الحب، سوى
سوى أن ألبس العاصفة عطراً، أن أرقص على روح الفجر، وأخطف صغار الطيور من أعشاشها، فأعلمها الطيران. يهمني أن العالم في كفي، وجناحي سماء لا تنتهي. من قلب أحلام أيتها الرؤى، احملي هديل النساء إلى صدري، اكتبيني نفنافا بين الأنامل، بثي في عروقي حنان الحنين، ولا تغمدي جفوني إلا في أوج العشق. كل ما كتبت عن الحب كان برقا، طيفا، دمعا. كل حب خلقني كان قبسا من إلهي. كل لمسة أذابتني مطر لا ينتهي. كل بريق، كل وهج أشعلني نارا تتوالد من لهيبها. افتحوا السماء أمام الخيول المجنحة، أمام أساطير العشق وشعراء الليل. ما من كلمة تشفي، ما من قطرة. بحر الحب الكبير وحده يرويني. من يشتهي القبلة فليقطف ورده، من يحن إلى ضمنة فليحصل حقلة، من يخبئ سرا فليضئ شمعة، من يبني الدمع فليهمل، من يرسم أفقا فليحلق أبعد، من يظهر نجما فليلم السماء، من يمس الشهب فلتخترقه الوروق، وتعبئ الحساسين وتشرب به الملامح، وتفرش ظلاله أوراق الشجر. حبي فاق صبري، شعبه يغزو كلامي، وحدوده روحي. ماذا يفعل الإنسان بيدي إذ تحمل قمرا؟ ماذا يفعل بعينيه إذ تضمن زنبقا؟ ماذا يفعل بقلبه يلتقط الشمس؟ ماذا يفعل بروحه تتحول سماء؟ ماذا يفعل بكلماته تفيض جداول؟ أين يذهب إن تاركه كلها مزروعة حبا؟ كيف يصلي وهو في الله؟ كيف يموت وهو لم يعش بعد؟ إذا كان الانتظار وجدا، كيف يتحول الوجد خطافا؟ إذا كان الشوق وهج الحب، فماذا بعد الحب؟ ماذا تريد مني؟ أن تحصي هضواتك فيا. ماذا تتوقع مني؟ أن تقضي علي بغزالة. هل تصدقني؟ تشبهني مرأتك. ألهذا تصمت؟ كي لا أغلطي. هل نحن الحيطان يلتقيان؟ أنك
على غيمه. أغمرني بحنانك. سأرسل لك قبلة. فقط؟ وأنسج من فمك طيرا. وأحبس لك مطرا بلا سقف ولا خدع. وأغطيك بسماء. لماذا تحبينني؟ لا أعرف. ماذا تريدين مني؟ لا شيء. وانطوى الكلام مع الغيبة حتى أخذ نقطة مطر. في نومك أستهزي على كوكبي حيث الذئب يصارح الطفلة التي لم تكبر. ما هو كوكبك؟ الحنين والأرض الجميل. أين هو؟ في رأسي الغريب. هل التقيت هناك؟ في صخب الخيال جنون ما بعده جنون. خذيني إلى هناك. تعال، يكفي أن تضحك فأفتح لك الباب. من زمن بعيد جدا بعيد لمحت الوميد صرخته من غفلة المطر كمنديل طواني كأسيرة فاقدة البصر هاجرت روحي لا أعرف أين مزقت أسرها ولم تزل تبحث عن الوجه الآخر في المقلب الآخر أسفلت عن وجهه فكان دماع من ضوء عيني غرفت زادي عبرت إلى نقطة وزمان عرفت طعم الأبد من حفيف الهنيات وهمس النبضات وتر يهتف لا سياج لا غياب لا فناء لمست ثوب العري مرارا حتى تفجرت المياه من يدي عبرت كنوزا كشفت وجوها غسلت ذنوبا قبل أن تهدى مياه القلب عابرة السبيل حلت روحها في روحي قبل أن تدمجي من عين الأرق سبحت إلى منتهى الخفة طرت في سماء معزولة عن السماء وكانت أصداف تتوالد منها الأعمار شاء
كنت أستعير بناري فغمرتني نارك عدت في النساء لتتوالد من عيني موحدة فيك لتهب الطيور على وجهي وتنخطف بك فأغدو النسر والبلبل المساحة والذروة وأعتنق الله سفرا والمعجزات وأرتضي لذاتي الكمال بحثا عن النقصان لا يهم الوجه الذي يغرقني ويعيدني إلى الهواء لا يهم البحر الذي يغريني وينفذني شاطئه لا تهم الأصداف التي تحويني وأتبع لآلئها لا تهم الرمال التي تحرقني وألتصق بها إذا كنت القارب الذي يلقي شباكه علي فتصطادني أسيرة شعاعك ومكسورة كمن ليس له جذور سواك اترك بصمات جناحيك علي لأطير ما لنا بيت سوى تلك السماء حيث تعرفني من خفقاني وذهولي في لمعاني أختصر عينيك وتسبح المجرات فيا فراشة تبتلع الضوء كلام على كلام على كلام دموع تفور في المحيط عين على عين على عين أحجية تلحق السراب من منطق الورد إلى منطق الطير إلى منطق الضوء صرت سفينة لطوق بلا أشرعة كتبتك بنيران الوجد وما رأيت سواك أنت الذي لا يستر عري إلا بعري الحب ولا يكشف عن اسمي إلا باسم الحب أنت المبتغى والمنتهى أنت الذي في الكل ومع الكل جميل إلهي رجوتك أن تكتبني سفرا من الحب أن تبثر عبيرك زهوا من أكمام عطري أن تنيرني بلآلئ سناك أن يملأني سرك ويفوح بخورا من عيني أجد أمامك عارية اليدين فيك منك وبك أنت شيء لم أشأ إيقاظك من غفوة فقط عبرت جسر الورود أنت الواحد والكامل ارفق بأعمارنا ونوافذنا أحبنا نحن القبص والظل والعتمة نحن المجوس والنجمة والمغارة نحن الطير والسراب واليدم نحن السكينة والجريمة والقناع نحن الصفاء والوجد والزهد نحن الذين